دونك لابليكاسيون اللي كنا صاوبنا في لا ديرنيير فوا كنا خدمنا بلو مود اسيستون وكنا صاوبنا فيها لا جيستيون ديال لي كليون لا جيستيون ديال لي برودوي هادشي هذا كامل خدمناه بلو كود اون يوتيليزون لاسيستون. الوغ في الحصه ديال اليوم شنو غادي نعمل؟ غادي نزيد هنايا ونعملوا لا ميم شوز بالديكونيكتي، عاود من بعد غادي نعملوا لا ميم شوز بالكونيكتي هنا باش غتجينا سهله ويبقى كلشي مجموع في ابليكاسيون وحده. والحصه اللي فاتت كنا شفنا ان بتي بو كومون فير لو كود ديال لا كرياسيون، غادي نعاودوا هذا كيفاش غادي نكريو لا داتا سيت وكيفاش اون فا لا رامبلير اي تو، غادي نعاودوا هذاك الشيء كامل دابا. اي اون فا ترافايي على لا طابل كليون وغادي نحاولوا نعملوها مكموله. داكوغ، اذا نمشيو من البروجي ديالنا للمنيو. دونك هادي سي لا جيستيون كوميرسيال، هنا خدامين بلاسيستون وهنا خدامين بالمود ديكونيكتي. نعملو لا جيستيون ديال لي كليون، نحاولو نعملوها مكموله بكلشي ديالها. تري بيان، دونك غادي نزيدو ان نوفو فورمولير. client déconnecté, ajouter. Donc le formulaire ديالنا ديال لي كليون هو هذا. دابا شنو خصني نعمل؟ خصني ندخل فيه لي زيليمون ديال ليكران اللي هما لا ليست بوكس، لا زون دو ريشيرش، لي زون دو تكست، لا فوتو اي لي بوتون. انا غير بور غانيي لو طون غادي نكوبيي من اف ار ام كليون القديمه اللي كنا خدمناها بالاسيستون. غادي نكوبيي هاد لي زيليمون هادو اللي عندي هنايا كاملين كوم سا. لا غادي نربحوا الوقت ديالنا في الاسماء، غير هما بطبيعه الحال ما غادي يدخلوا هاد لي زوبجي ماشي مرتبطين بلي باز دو دوني، هما ils ne sont pas liés la base de données. و بحال دابا هادي الديسبلاي ممبر والديسبلاي فاليو ديالها غادي نحيدهم نخدموهم باغ كود، والداتا سورس ديالها غتكون خاويه. لي زون دو تكست حتى هما غتكون الداتا سورس ديالهم ولا الداتا بايندين ديالهم خاويه. صافي اذا دابا هادو ما عندهم حتى شي علاقه بلا باز دو دوني، لان اصلا هاد الفورمولير جبنا لي غير لي زون دو تكست اي لي بوتون، ما جبناش لي طابل ادابتور وداك الشيء اللي عندنا في لوطر فورمولير ما كيهموناش. صافي هاد لا مانيبيولاسيون مزيانه. صافي اون بروغرام دابا هاد لا فونيتر هادي خصنا نعملوها مكموله كامله دابا بلا جيستيون ديال لي فوتو بكلشي بلا ريشيرش بكلشي ديالها. تري بيان، دونك اول حاجه اللي غادي نبداو بها هو اننا خصنا نتكونيكتاو على لا باز دو دوني اي جو في فير لو رابيل ديال لو كور اللي فات. الوغ باش نستعملوا لا كونيكسيون على لا باز دو دوني او مود ديكونيكتي خصنا نستعملوا لا بيبليوتيك اس كيو ال كليون. دونك غادي نجيو لهنا اي اون فا ديكلاري using system.data.sql client. Bien, et on va déclarer notre connexion et les éléments qui vont avec, on va marcher étape par étape. Donc, on va déclarer une chaîne de connexion. هذه كنا عملنا فيها les éléments ديال داك النهار dataset, data source égal، وعملنا الانيسيال كاتالوج ايغال. حنا دابا في هذا البروجي هذا غادي نحاولوا نخدموا دون فاسون un peu plus propre que la dernière fois. Qu'est-ce que ça veut dire؟ حنا سواء كان عندنا ان بروجي بحال هذا ولا ان بروجي جديد، on va faire de telle sorte اننا نعملوا app.config. app.config يمكن لك تكوبيي هذا الفيشي هذا من اي بروجي قديم وتكوليه هنا. هذه لا ميثود الاولانيه، كتمشي لان بروجي اللي خدام فيه انت بالاسيستون وكتكوبيي الapp.config ديالو وكتكوليها هنايا وكتجي لهنا وكتكتب لا شين دو كونيكسيون ديالك، تعمل السميه ديال السيرفر وتعمل السميه ديال لا باز دو دوني وتعمل اليوزر اي دي
persist security info عمل له true user ID واخا هذه ماشي مهمه user ID وتعمل له الباسورد tu peux le faire comme ça d'accord ولا شنو تعمل تجي البروجي ديالك الجديد d'accord وتكريي une connexion contrôle créer une connexion هنا تكريي ديك لا كونيكسيون وتجليسي اون طابل شنو غادي يعمل حين غتجليسي لا طابل ولا غير غتكري لا كونيكسيون بلا ما تجليسي لا طابل غادي يجي وغادي يكري لك هنايا لا داتا سيت وغادي يكري لك l'app.config الداتا سيت مسحه وهذه سده وشنو غتبقى لك l'app.config شنو هي الاهميه ديال هذا l'app.config هذه كنت شرحتها لوطخ فوا الاهميه ديال l'app.config هو انني من بعد ما غادي نكومبيلي البروجي ديالي ملي غادي نجي لهنايا وغنجينيري غادي نجينيري لا سوليوشن غتوقع على كومبيلاسيون ملي غتوقع على كومبيلاسيون شنو غادي يعمل هنا كاين شي ايرور في شي بلاصه هنا عندي ملي غتوقع على كومبيلاسيون شنو غادي يعمل هو غادي يمشي غادي يجينيري الاكزيكوتابل وغادي يجينيري اكوتي دو ليكزيكوتابل هنايا في بين الا كانوا هاد لي دوسي عندكم ما باينينش كتافيشيهم من هنا دونك كتجي البين ديبوغ وكتلقى هنايا ليكزيكوتابل وكتلقى حداه لو فيشي دو كونفيغوراسيون سكيفي لا شين دو كونيكسيون الي اكسترن على ليكزيكوتابل كيف ما عملنا في لو كور اللي فات شنو كنا عملنا كنا جينا الكود ديالنا هنايا باردون كنا جينا الكود ديالنا هنايا وكتبنا لا شين دو كونيكسيون ديالنا دابا في لا كومبيلاسيون هذه غادي تولي لونغاج ماشين وسكيفي الى جينا نديبلويو لابليكاسيون ديالنا في ان اورديناتور اللي لادريس ديال السيرفور ديالو مختلفه ولو نون ديال باس ولو نون ديوتيليزاتور لو باسورد مختلفين ما غادي نقدوش نعملوها خصك تكومبيلي لابليكاسيون سبيسيالمون بوغ ان ريزو وهذه ماشي ممكنه ماشي شي حاجه اللي هي لوجيك على داكشي il faut ماشي من الافضل il faut travailler avec un fichier de configuration il faut d'accord هنايا دابا حنا غادي نخدموا بهذه دابا السؤال كيفاش انا هنايا ملي غادي نجي نريكوبيري لا ليست ديال لي كليون كيفاش غادي نتكونيكتا ونيتيليزون داك لا شين دو كونيكسيون اللي كاينه تما هذا السؤال دونك حنايا ديكلارينا السي اس ديالنا هنايا مزيان غادي نجيو وغادي نستعملوا بوان كونفيغوراسيون نستعملوا سيستم بوان كونفيغوراسيون لان هذاك الفيشي اصلا ليكستونسيون ديالو بوان كونف وفي الفورم لود هنا غادي نقولوا له سي اس كتساوي انا السي اس ديكلاريتها الفوق باش تبان لي فين ما احتاجش انا نفتح لا كونيكسيون ولا فين ما احتاجش نخدم بلا كونيكسيون كتكون لا شين دو كونيكسيون عامره ديجا عندنا فيها المعلومات هنايا غادي نعملوا له كونفيغوراسيون ماناجر كونفيغوراسيون ماناجر configuration manager il y a un problème normalement c'est une configuration manager connection strings عطيها الاسم ديال لا كونيكسيون اللي خصني نشدها هكذا كنعملوا لها ولكن ما عطاهاليش غادي نقلبوا في انترنيت نشوفوا المشكل منين جاي system.configuration manager هذا هو الكود واخا نمشيو نشوفوا لا كونيكسيون ديالنا نعم عندك واحد اير زايده في ماناجر هي ما عطاهاليش اصلا واخا انا غادي نشوف هو اصلا configuration manager هو اصلا ما عطانيش نكتب ما عطانيش نسيليكسيوني هذه configuration ما عطانيش نسيليكسيوني هذه دونك واخا حتى تخدم عاد نشرح لكم هنا system.configuration manager نقدر نكون غلطت في لا بيبليوتيك المهم ماشي مشكل كاين انترنت غادي نقلبو utiliser la use
app.config ولا get connection string from app.config. ها هي system.configuration manager.connection strings. هي هذه point connection string ماشي point value. هذا ديجا خطأ. وهذه نعملوها هنا. نفركل نحيدو له هذا using. صافي فهمت المشكل. صافي فهمت المشكل. هنا في لي ريفيرونس عاد عقلت دابا. هنا في لي ريفيرونس خصنا نزيدو لا ريفيرونس configuration system.configuration هادي، لأن البروجي ديالنا ما كيعرفهاش. ها هي دابا تزادت جو بو ليوتيليزي. صافي عاد عقلت دابا على لا ديمارش. أنا نعاود لكم هنايا غادي نعمل using system.configuration فوالا. وهنا غادي نجي لي ريفيرونس et je vais faire ajouter une référence. غادي نقلب على لا ريفيرونس configuration غنلقاها بلي ماشي مكوشيه، غادي نكوشيها باش غادي يزيد لي لا بيبليوتيك ديالها هنايا. داكوغ بحال دابا الاس كيو ال كليون كيجيبها من وسط الداتا عنده، هذاك الشيء خدمت. ولكن الكونفيغوراسيون ما كانش اصلا عنده وما كانش عامل عليها اون ريفيرونس. كنعملوا لها لا ريفيرونس ديالها جو ليوتيليز. صافي دابا غير غادي نكتب هنايا، غادي نكتب configuration manager ها هي كيعطي هادي. et je continue بلا ما نعمل له system.configuration. donc configuration manager.connection strings وكنجبد لا كونيكسيون هادي. هاد لا كونيكسيون هادي منين جبدتها؟ مشيت ل app.config وجيت لهنا عندي هنايا النيم. تقدر تهز هاد النيم هذا كامل وتقدر تهز غير هذا وتقدر تسميه اللي بغيتي هنا. سميه هنا اللي بغيتي. غير انا الا بدلت الاسم ديالها هنايا ديك لا بارتي ديال لاسيستون ما غتبقاش خدامه. على داكشي انا غناخذ غير هاد لا بارتي هذا. داكوغ وغادي نمشيو لهنا الفورمولا ديالنا وغنكوليوها. اعطيني من الكونفيغوراسيون مانجر لي كونفيغوراسيون اللي عندك هز منهم هادي. علاش؟ لان في app.config يمكن يكونوا عندي جوج ديال لي كونيكسيون. يمكن تكون عندي هادي، تكون عندي اون كونيكسيون على اون اوتر باز دو دوني. مثلا هنايا عندي مثلا جيستيون ار اش تكون مليه مع لا باز دو دوني ار اش. صافي. اذا هنايا عندي وحده كديني الجيستيون كوميرسيال وحده كديني الجيستيون ديال لي ريسورس هيومان. هذه الجيستيون دو ريسورس هيومان كاينه في هذا السيرفر وفي هذه لا باز دو دوني هذه، وهذه كدينا لهذا السيرفر ونهاد لا باز دو دوني هذه. داكوغ فو بوفي فيغ كوم سا. حنا نتيستيوهم بجوج. ملي هنا غنقول له عطيني الجيستيون كوميرسيال حمزه كونيكشن سترينغ غادي يعطينا هذيك. نشوفوا ب show message box show في الفورمولا. ملي غادي باقي ما عيطناش على داك الفورمولير عندنا شي ايرور هنا. message box.show CSS. واخا نجيو للمنيو ديالنا ونفتحوا الاف ار ام ديال الكليون. اف ار ام كليون ديكونيكتي اف ايكال نيو كليون ديكونيكتي اف بوان شو ديالوج. صافي نجيو نشوفوا لا شين دو كونيكسيون ديالنا واش كيجيب لنا. هنا يتسبلونطا n'est pas défini à une instance d'objet. الحليله هذه ما عرفاش. واخا نشدو الاسم كامل
هو جاب لنا، خصك تعملوا الاسم كامل. ها هو جاب لنا، وهذه سي لا باز دو دوني جيستيون كوميرسيال حمزه. لو سيرفور ها هو، الباسورد، اليوزر اي دي وكلشي. دونك جاب لنا كلشي تما. الا بطبيعه الحال قلت له هنايا جيب لي الار اش، شنو كنا سميناها؟ سميناها جيستيون ار اش، نسميوها حنايا غير هكذا جيستيون ار اش. هو جاب لي هنايا لا باز دو دوني ار اش. داكوغ، بهذا الاسلوب كتجيب لا شين دو كونيكسيون اللي بغيتي انت من ديك لا كوليكسيون ديال لي شين دو كونيكسيون اللي عندنا او نيفو ديال الفيشي ديالنا app.config على حساب الاسم اللي بغيتي تعطيها. وحتى هنا هذه سي لا كوليكسيون كونيكشن سترينغز. تقدر تزيد دوطخ كوليكسيون اللي تنزل فيهم دوطخ فاريابل، مثلا لو بور، وتزيد المعلومات اللي بغيتي انت. ما كيهمناش دابا داكشي هذاك. حنايا اللي كيهمنا هو اننا خصنا نتكونيكطاو على لا جيستيون كوميرسيال حمزه. دونك غادي نهزو هادي وغادي نجيو لهنا وغادي نعملو هادي. وشنو غادي نعملو؟ وغادي نعملو ديكلاراسيون ديال الكونيكسيون ديالنا. SQL كونيكسيون CN نانستونسيوها هنا الى بغينا ايكال نيو SQL كونيكسيون. هنا ما نقدرش نانيسياليزيها، غادي نانيسياليزيها هنا وغادي نعملو الكونيكسيون ولا CN بوان كونيكشن سترينغ كتساوي CS ولا كتساوي هادي اللي بغيتو نتوما صافي. ونقدر نعملو CN بوان اوبن ونتيستيو عاد نقدو ندوزو. تري بيان، يعني لا كونيكسيون تحلت. بارفي، تري بيان، ما بقى عندي ما نعمل بها. دابا ملي غادي نشوف انا الاسماء ديال لي كليون في الكومبو بوكس غادي نعرف باللي المسائل مزيانه. في الليست بوكس غادي نعرف باللي المسائل مزيانه. اذا غادي نحتاجو لا كونيكسيون SQL كونيكسيون كوم ايكال نيو SQL لا اسمحوا لي SQL كوموند SQL command com égale new SQL command. غادي نحتاجو الداتا ادابتر. حنا خدامين هنا في هذا الفورمولير هذا غنخدموا على حاجه واحده غير الكليون. دونك بلا ما نسميهم كوم كليون داتا ادابتر كليون، حين غادي يكون عندنا ان فورمولير اللي محتاج فيه جوج ديال لي داتا ادابتر وجوج ديال لي كوموند غنبدلوا لهم الاسماء. دونك SQL داتا ادابتر SQL داتا ادابتر DA égale new SQL data adapter. هنا هذا من الافضل ما نعملوش الانستونسياسيون ديالو ونجيبو البايندين سورس اس ايكال نيو SQL binding source new binding source. نقدو هادشي هذا لا كوموند ديالنا نصاوبوها. دونك كوم بوان كوموند تكست كتساوي select étoile from client كوم بوان كونيكشن كتساوي CN. ملي غادي نعمل هادي بلا ما نعمل اوبن DA نانستونسيها DA كتساوي نيو SQL data adapter باش ندوز لهنا لا كوموند. على داكشي انا فضلت انني نانستونسيها هنا. بوتيتر كاين ان موين باش نافيكتي لا كوموند مي جو لو كوني با. دونك يمكن تكون DA عندها بوان كوموند سيليكت كوموند ما عندهاش كوموند جو سي با. بوتيتر كاين ان موين، انا هذا الموين اللي كنعرف او مومون دو لانستونسياسيون كنعطيها لا كوموند. اي بي ابري غنحتاجو ان داتا سيت نعملها هي الاولانيه داتا سيت DS مي نانستونسيوها ديريكتومون نيو datasets et on va remplir la dataset ديالنا. donc da.fill
da.fill ds باش بلي كليون بلاش اس. مزيان. دونك لا داتا سيت ديالنا دابا صافي عملت هاد الاوبن هادي بلا ما نعملها. هذيك الاوبن ما عندي ما نعمل بها. دابا اون فا ريكوبيري نوتر بايندين سورس بs بوان داتا سورس كتساوي لا داتا سيت والبي اس بوان داتا ممبر كيساوي الكليون لا طابل كليون اللي عندنا في الداتا سيت. صافي انا صاوبت البايندين سورس ديالي. دابا اون فا رومبلير نوتر ليست بوكس. دونك عندنا كليون ليست بوكس جاونا بالاسماء ديالهم كليون ليست بوكس حيت كوبيناهم من لي اسيستون. دونك جاو مسميين لي زون دو تكست مسميين لي بوطون مسميين لا ليست بوكس مسميه طون ميو. بوان داتا سورس هي البي اس و الكليون ليست بوكس بوان ديسبلاي ممبر هو لو نون ديال الكليون والكليون ليست بوكس بوان فاليو ممبر هو الاي دي ديال الكليون. نورمالمون لا ليست بوكس ديالي خصها تكون عامه. تري بيان. لي كليون ديالي جاو. اكسلون. دونك دابا غادي نبروغراميو لا ريشيرش اي لو ديبلاسمون. عاد نجيو نشوفو هادشي هذا ولا نبروغراميو لافيشاج ديالنا هنايا بعدا نجيو نشوفو لا ريشيرش اي لو ديبلاسمون. مزيان. دابا غادي ندخلو لي زون دو تكست. دونك عندنا ايدي كليون تكست بوكس بوان داتا بايندين بوان اد. دونك في لو تكست ديالو في لو تكست ديال هاد لا زون دو تكست هادي غادي نزيدو البي اس وغنهزو منا الاي دي ديال الكليون. وهادشي غنعملوه على لي شون كاملين. دونك عندنا الاي دي ديال الكليون عندنا لو نون ديال الكليون عندنا البرينون ديال لو كليون. شنو عندنا اخر؟ لادريس والتليفون والتليفون والفوتو. لادريس ما عرفاش. التليفون والفوتو كاملين ما عرفهمش. اذا نشوفوا شنو هما الاسماء ديالهم. ادريس تكست بوكس تيل تكست بوكس فوتو تكست بوكس. دونك ما كاينش كليون. نعم ادريس سيري كليون. لا ادريس تكست بوكس سميتها. داكوغ. هنا في لاباز دو دوني عندنا هادي سميتها لو نون كليون هادي سميتها برينون كليون وهادي سميتها ادريس هادي سميتها تيل وهادي سميتها فوتو. غنتاكدو. صافي هادشي اللي كاين كاملين كيتبدلو. نعملو لا ريشيرش ديالنا. دونك عندنا في لا ريشيرش شنو غادي نكتبو هنايا؟ غادي نعملو واحد سترينغ دي كتساوي بورسون سترينغ فان كتساوي بورسون. لو راديو بوتون ديال كونتيان ولا الراديو بوتون ديال كومونس ولا سو تيرمين كيما بروغراميناها من قبل. if rb commence point checked. دونك شنو غادي نعملو له؟ غادي نعملو له دي كيخوا else if rb termine point ef كيخوا. عندنا لا كونيكسيون ديالنا bs point filter كيساوي لو نون
client هيك بحال هكذا اللي غادي تكون فيها بلوس ديبي بلوس فايند تكست بوكس. هذيك لا زون دو تكست ديال لا ريشيرش مسميه عندنا فايند تكست بوكس لا txt find. donc txt find text plus la fin plus. اذا على حساب القيمه ديال الديبي يمكن يكون فيها بورسون يمكن تكون خاويه غادي نزيدوها هنا ونفس الشيء على لا فان وبيناتهم غادي يكون داك لو تكست اللي غادي نكونوا كنكتبوه. وهذه هذا البوطون كليك هذا غادي نعيطوا له في الكليك هنا في الكليك هنا في الكليك هنا وفي الكي اب ديال هذه ملي كنطابيو اونطري ملي غنطابي اونطري غادي نشوف هاد الاو شنو فيها if e.key value كتساوي 13 يعمل لي الفايند btn find perform click. على داكشي بان حنا لاسيستون باش هادشي هذا يجينا ساهل ملي نجيو نخدموه نكونوا عارفين لي ميكانيزم كاملين صافي. دونك غادي نعملو هنايا ا كومونس باغ سو تيرمين باغ كونتيان ا صافي. هذا تقلب فيه ا بي تعمل اونطري تعمل له او اونطري كيعطيك الناس اللي فيهم او ولا سو تيرمين باغ او A, entrée se termine par A. La recherche Selida. Nous avons le déplacement. Donc on va faire le déplacement. Donc le déplacement, on a move last, bs.move last. bs.move next bs.move previous bs.move first. ونزيدو له هنايا الا كنا في الاولانيه if client list box selected index يساوي 0 نمشي للاخر else اعمل précédent. la même chose هنا في الموف نيكست الا كان كيساوي client list box point items كتعطينا العدد ديال لي لين point count moins يعملنا move first بحيث الا كنت في لا ديرنيير غادي يرجعنا للاولانيه والا كنت في الاولانيه وعملت بريسيدون غادي يرجعنا لا ديرنيير. دونك انا هنا سويفون خدامه كيتبدلوا هادو معاها بريسيدون خدامه كيتبدلوا هادو معاها. الا كنت في الاولانيه وعملت بريسيدون شنو قلنا له يعمل موف لاست صافي. هادشي كامل خدام سالينا هاد الجهه هادي. دابا غادي نجيو نخدموا على هاد الجهه هادي نعملوا لا فوتو ديالنا. هنايا تبان لنا لا فوتو هي هادي هاد الاسم هذا اللي عندنا في لا باز دو دوني. حنايا لي فوتو كومون اون لي ستوكي on n'a pas stocké la photo elle-même dans la base de données, on a stocké le nom de la base de données et le chemin il est fixe. Le chemin معروف il est fixe. شنو هو le chemin? Le chemin c'est le dossier photo qui se trouve à côté de l'exécutable. هو هذا الدوسي هذا. هنا فين عندنا لي فوتو ديالنا مستوكين. سكيفي ديك لا فوتو اللي كاينه هنايا خصو يجيبها لي في هذا البيكتشر بوكس هذا سميناه بيكتشر. دونك ملي هذه كتبدل شنو خصو لوجيكمون خصو يعمل؟ خصو يمشي للبيكتشر بوان لود من وسط فوتو اونتي سلاش يجيب لنا شنو؟ يجيب لنا فوتو تكست بوكس
باش ما كيكمليش شنو هو المشكل ديالو؟ أستاذ واقيلا خصك تزيد ديك الربع حتى تصوير حيت ما كيعرفهاش هذيك هذا الاونتي سلاش اللي كيعرف. لان سي ان كاركتير ديشابمون هذا سي ان كاركتير ديشابمون. الى عملنا له سلاش بحال هكذا فوتو تكست بوكس فوتو تكست بوكس بوان تكست خلينا نجربوها بسلاش. فوتو عندنا بالاس ولا سون اس في لابليكاسيون؟ كنظن باس فوتو افيك اس. دونك هنا كاين مشكل. دونك الحل ديالها الى انا اوبليغاتوارمون باغي نعمل اونتي سلاش كما قالت الاخت، يا اما غادي نبدا باروباس. هنا هذه شفناها ايير، تكلمنا عليها ايير. وكاين الحل الثاني هو انك تعمل ايشابمون ديال الايشابمون بحال هكذا. vous pouvez le faire عاود بحال هكذا. كنشوف معكم كاع لي بوسيبيليتي اللي كنعرفهم انا en fin de compte. داكور دونك فوالا. هنا باقي كيعطي بروبليم يوزر ريبو اسيستون. هنا شنو المشكل اللي عطانا؟ ماشي المشكل ديال لونتي سلاش، سي كو هذيك السميه ما بقاتش كاينه في داك الدوسي. دابا ديك السميه اللي عندي انا مستوكيه هنا ما بقاتش كاينه في هذا. شوف نتاكدوا من هذه المساله هذه. هنايا كيقلب على واحد لا فوتو الاسم ديالها كيتسالى ب 656 بوين جي بي جي. واش عندنا هاد لا فوتو هذه هنايا 656 ما كايناش، ما عنديش انا هنا في الدوسي. داكوغ هذاك الشيء تبلونطا، ماشي لان اونتي سلاش كنقدروا نعملوا لها ليشابمون ديالها يا اما هكذا ولا كما قلت لكم باروباس. بيرسونيلمون جو بريفير باروباس. هنا غادي نعملوا له اف ولا نعملوا له ريتراي. حاول تجيبها وصافي. نعملوا له كاتش بلا ما نعمل هذا كاتش اكسبشن صافي. وإلا ما لقاهاش il va reporter l'erreur dans un fichier ديال اللوك. صافي اوكي. نقدروا نعملوا داك الفيشي ديال اللوك. كيسيون دابخوندغ شي حاجه نعملوها صافي، ما خاص علينا والو. خصني غير نتذكر كيفاش كيتخدم، ما عنديش مشكل نعملوها. دونك غتصبروا معايا الى بقيت كنقلب في الكود. دونك غادي نجي وغادي ناجوتي نوفيل كلاس. دونك انا في البروجي فين هي اجوتي نوفيل اليمون. نعملوا واحد لا كلاس ونسميوها لوك. اوكي ها هي اللوك. هنايا غادي نعملوا using system.io input output. علاش؟ لاننا غادي نخدموا بلي فيشي. اوكي كلاس لوك نعملوها ستاتيك ونجيو نديكلاريو فيها اون فاريابل ستاتيك public add دي كنعطيوها string لا void ونفتحوا واحد ستريم رايتر. دونك نعملو sw ولا stream writer sw égale new stream writer على ان فيشي اللي غادي يكون سميتو log بوان ولا journal بوان log journal بوان log. اذا كان كاين غادي يفتحو، ما كانش كاين غادي يكريه. اوكي اي شنو غادي يكون عندنا في هذه؟ شنو غادي يكون عندنا في هذه؟ ما عنديش علاش نعمل لي زاكولات اصلا. اس دبليو
point write line mémoire ديالي بدات كتغفش شويه sw point write line ديك لا شين اللي غادي ندوزو هنايا ليني string دونك لا ليني اللي دوزنا له حنايا غادي تبان لنا في داك الفيشي هو sw.close w égale nothing égale null صافي مالو هذا بوان فيرغول هنا اوكي دابا شنو قلنا له حنايا قلنا له ملي غادي تبدل مشي شد لينا البيكتشر اللي كاينه في ديك الزون دو تكست وافيشيها لنا في البيكتشر قلنا هذا الفيشي يمكن ما يكونش الا ما كانش ما عندوش علاش ليوتيليزاتور يشوف اون ايرور داكوغ شنو يشوف الفيد بوان جي بي جي هكذا داكوغ ولكن ليرور نسجلوها دونك غادي نعملوا له log بوان اد بما ان لا كلاس ستاتيك اي لا ميثود ستاتيك راه كان بلا ما انستونسيو اللوغ داكوغ شنو غادي يعملنا الاكس بوان ميساج ديالنا يزيدو في داك اللوغ ونشوفوا شنو كيوقع دابا دونك جينا ليتوديون ما لقاش لا فوتو جاب لينا لو فيد وسالا ما قلنا والو ولكن انا كوم ادمينستراتور ديال هاد لابليكاسيون ساعه كنجي نطلل على اللوغ ديالي نشوف شنو واقع نشوفوا واش جينيرالنا اصلا داك اللوغ ولا لا في البين ديبوغ ناكtualiزيو هذا ها هو جورنال بوان لوغ ديالنا تصاوب وفيه ليرور كيقول لك هذا الفيشي هذا ما كاينش ودابا كل ما تكون عندنا اون ايرور غادي يزيد لنا هنايا نقدروا نزيدوا لا دات تايم ونزيدوا لا لادريس اي بي ونزيدوا لو نيميرو ديال ليرور نقدروا هادشي كامل نعملوها هنا المهم دابا حنايا كان عندنا ان اوبجيكتيف ولينا في هذا ماشي مشكل قلنا غادي نجيو لهنا ونجيو للوغ ديالنا بوان سي اس هنا ما ندوزوش اون ليني ندوزو اون اكسبسيون هنايا نعملو اكس ميساج وقبل منا نعملو دات تايم بوان ناو بلس واحد تيري بحال هكذا بلس اكس بوان نمبر ما عرفتش واش عندنا النمبر ولا الكود اكس بوان نشدوها تو سترينغ كامله الميساج تو سترينغ ديالها كامل صافي وهنا ملي غادي يكون عندنا ليرور غندوزوش الميساج غندوزو اكس كامله ليكسيبسيون كامله تمشي لينا للوغ نشوفوا شنو غيوقع دابا ملي كنجيو لهنايا كيلقى ليرور كيافيشي لنا لا فوتو فيد الى غوبورتي ليرور في الجورنال وملي غادي نجيو للفيشي ديال الجورنال ديالنا غنلقاو زدنا هاد ليرور هادي كامله غير الفيشي كيكرازي القديم ما خصوش يكرازيه خصنا نخدموها اون مود ابند خصنا نخدموها اون مود اجو ها هو جاب لنا لا دات وجاب لنا ليرور كامله اوكي لان عملنا له بوين تو سترينغ مزيان اذا حنا بغينا لو مود ابند المود ابند كت في اللوغ ملي كتفتح هنايا ستريم كاين واحد الفيرغول لونكودين ما كيهمناش الانت بافر
الابند ها هي ستريم رايت سمحوا لي ها هو البول ابند غنعملوا له ترو هي زيد دونك ندخل للجورنال au mode append, ça veut dire au mode ajout, au mode modification كتزيد لينا à la fin. دابا l'erreur une deuxième fois ما خصناش نلقاو erreur وحده خصنا نلقاو جوج بدي دات مختلفين. ها هما جوج وحده 25 30 وحده 26 40 وكل ما يتزادوا لنا ايرور غادي يتزادوا لنا هنا وانت من بعد تجيري لي زيرور ديالك كما بغيتي. وهذا الفيشي غير كتشوفوا ولا كبير بزاف كتمسحوا غير كتمسحوا من هنا كيعاود هو يكري لك واحد جديد في الحاله ديال اون اوتر ايرور. ناكتواليزيو ها هو جبنا واحد جديد صافي. فهمنا هاد المساله هذه كنت تكلمت عليها لوطخ فوا في الكور اللي فات وما كناش عملناها كنا عكزنا عليها لان اصلا كنا مكونسونطرين مع مسائل اخرى ولكن دابا زدناها اي سا طومب بيان ها حنا حيدناها علينا. كاين شي سؤال الاخوان الاخوات؟ لا. اذا نخدموا على اجوتي موديفي سوبريمي فاليدي اي انولي نحيدوهم ونعملوا لاكتيفاسيون هي الاولانيه عاد ندخلوا هاد لي بوطون هادو. دونك نعملوا لا بروسيدور ديالنا بوبليك هي عندي مكتوبه يمكن لي نعمل لها كوبي كولي ولكن حنا غنكتبها activate public void activate. ندوزو لا واحد لو بوليان في يكون عندي لو بوطون ديال اد بوين فيزيبل كيساوي في والبوطون ديال edit بحالو والبوطون ديال ريموف بحالو حتى هو بوطون ديال فاليدي العكس ديالهم لو بوطون ديال انولي العكس ديالهم حتى هو بوطون كانسل. شي واحد كيتكلم؟ وهاد الجروب بوكس هذا وحتى هادو نجمعوهم في ان جروب بوكس نبلوكيوهم. هذا سي ان بانيل عندي هذا البانيل ديال لا ريشيرش وهذا البانيل ديال ليديسيون حتى هما غادي نبلوكيهم. ما كناش عملناها لوطخ فوا نبلوكيوه. دونك غادي نجيبو لي بانيل عندنا هنايا كيكونوا في لي كونتينور والبانيل هذا غنجمع فيه هادشي هذا كامل ما عندهمش علاش يبقاو خدامين وانا كنزيد داكوغ. دونك ونسميوه بانيل ريشيرش PNL recherche صافي. دونك الا كان عندي البانيل الا كانوا عندي هاد لي بوطون باينين البانيل ديال لا ريشيرش كيكون خدام PNL recherche point enabled égal v بحالهم والبانيل ديال ديتاي بوان enabled. علاش ما كيعطيهاليش شنو الاسم ديال هذا بانيل ديال هذا؟ لا هذا البانيل دو ريشيرش اسمحوا لي هذا البانيل ديال ديتاي هذا البانيل دو ريشيرش. مزيان. اذا دابا ملي غادي نكونوا هنا غادي نقولوا له البانيل ديال ديتاي هذا البانيل ديال ديتاي لا بالعكس هذا البانيل ديال ديتاي غادي يكون نوت في نعملو هنايا والبانيل ديال لا ريشيرش غادي يكون في
صافي. وفي اللود غادي نبينوا هادو، دونك غادي ندوزوها بتو في الفورم لود. في الفورم لود هاد الكود هذا ديالنا كامل نعملوا له اكتيفيت. دونك ترو غادي دوز لهنا، وهادو غادي يبانوا وهادو غيتخباو. اون فيت هذا ما غيتخباش، هذا غير غادي يكون ديزاكتيفي. مزيان. دونك جو مو ديبلاس وكلشي. دابا ملي غنكليكي على اجوتي ولا على موديفيي غادي يعكس كلشي. هادو غادي ديزاكتيفيو، هادو غيتاكتيفيو، هادو غيتخبعوا، ولي بوطون اللي عندي هنايا فاليدي انولي غادي يبانوا. مزيان. حتى لو بوطون د شارجمون ديماج خصو يكون يمشي معاهم. هاد لو بوطون هذا بي تي ان بيكتشر، دونك بي تي ان بيكتشر كيمشي مع هادو. بي تي ان بيك بوان فيزيبل كيساوي نوت في، بحالو بحال لي بوطون فاليدي اي انولي. مزيان. دابا ملي غادي نكليكي على لو بوطون اجوتي، لو بوطون اجوتي غادي يقلب لاكتيفاسيون، اكتيفيت بالفولس، وغادي يعمل لنا بي اس بوان اد نيو. مزيان. ملي غادي نجي نفاليدي لونغيسترومون، موديفيي غير كيفتح لينا لي لاكتيفاسيون، و فاليدي يفاليدي وكيشد لاكتيفاسيون. دابا لا فاليداسيون خصنا نعملو بي اس بوان اند ايديت ونعملو الابديت. الابديت باش نقدو نعملوها خصنا اون كوموند بويلدر. غادي نحاولوا نعملوها سون كوموند بويلدر. da.update. alors il va faire l'update ديال ds، سي لا داتا سيت. الا بغيتي يعمل داتا سيت كامله ولا لا طابل اللي غادي نخدموا بها حنايا هي كليون. دونك غادي يعمل الابديت هذه، نتيستيو هذه ونشوفوا اسكو سا فا مارشي. دونك ملي غادي نجي نعمل هنايا اجوتي، فوالا ها هو الى ديزاكتيفي هادشي هذا كامل، اكتيفا لي هادو، خبى لي 3 بوطون وبين لي هاد لي 3 بوطون. دونك دابا غادي نطابي الاي دي الكليو، ما خصنيش نكون كنسيزيها هنا لان عندنا نيميرو اوتو. ندخلو المعلومات ديالنا، لا فوتو ما كتهمناش بوغ لو مومون، وغادي نفاليدي. ملي غنفاليدي غيحاول يعمل ابديت او نيفو ديال لا باز دو دوني، ما غادي يستطعش. علاش؟ لان ما عندوش الكوموند انسيرت. لا كوموند انسيرت ما كيعرفهاش، دونك غنخدمو بالكوموند بويلدر. et on va déclarer هنايا واحد الكوموند بويلدر، وغادي نانستونسيوه SQL كوموند بويلدر، نسميوها SQL CB ولا نسميوها غير CB كوموند بويلدر CB. وهنا غادي نانستونسيوه بالدي ا. ها هي ملي الدي ا صاوبناها نعملو CB ايكال نيو CB دي ا. New SQL commande builder DA. Voilà. C'est parfait. D'abord tester la validation ديالنا. Donc ملي غادي نجي لا جيستيون ديال لي كليون وغادي نعمل اجوتي، حين غادي ندخل المعلومات ديالي وغادي نفاليدي كيتزاد sans aucun problème. وبطبيعة الحال دخل لا باز دو دوني سميتو QSDF، دخل لا باز دو دوني باقي كاين، واخا غوت كونيكتينا من جديد وشارجينا كلشي. وهذا هنا واحد النقطة مهمة بزاف اللي خصكم تشدوها مزيان، هو ان دابا انا لونسيت لابليكاسيون ديالي، كليكيت على هاد لو بوطون. شنو وقع ملي كليكيت على هاد لو بوطون؟ نرجعوا للكود وسديت وبقيت هنا. دونك ملي كليكيت على داك لو بوطون شنو مشى وقع؟ مشى ديكلاغا لي هادشي كامل، ياك ديكلاغا لي هادشي هذا كامل، وجا فتحهم وعمرهم في لا ميموار. اوكي. دونك هاد لي زوبجي هادو كاملين، غادي يبقاو لا كونيكسيون غتبقى مفتوحه او نيفو ديال لو سيرفور، داكوغ،
والسيرفور غادي يبقى شاد ليها اون بارتي في لا ميموار باش كيتسنى دوطخ كوموند من عندها. هذه الاولانيه. وثاني حاجه هاد لي زوبجي هادو كاملين بقاو شادين ان اسباس. كيسكون فا فيغ حنايا ملي غادي نعملوا الفورم كلوزين، ملي غادي نجيو للايفنت فورم كلوزين هنا في الفورم كلوزين يشد لينا بعدا لا كونيكسيون. يحيدها دي ا يحيدها والدي اس البايندين سورس يحيدو. وشنو ديكلارينا اخو؟ ديكلارينا لو كوموند بويلدر لو سي بي. هاد لي زوبجي هادو كاملين من الافضل السي ان هادي اوبليجي ماشي من الافضل، هادي اوبليجي انك تسدها. علاش؟ لان السيرفور كيبقى فاتح لك لا سيسيون ديالك وكيبقى يتسنى التايم اوت، واحد التايم اوت اللي هو طويل. سكيفي الا تكونيكطاو 100 الناس وعاودوا تكونيكطاو اون دوزيام فوا غادي تحلوا 200 كونيكسيون. الا سديتي الفورمولير وعاودتي تكونيكتيتي بلا ما تسد لا كونيكسيون غيتحلوا 300 والسيرفور غادي يتقل لان كيبقى شاد لك ليسباس ديالك. على داكشي غير تسالي من الكونيكسيون من الافضل تسدها. وحنا غنقولوا فوقاش حنا كنساليو ملي كنسدوا الفورمولير وهادو يتحيدوا باش الكارباج كوليكتور من بعد ينقي لينا لا ميموار. الا خليتيهم مفتوحين هي حين غتسد الفورمولير نورمالمون ما بقاوش، ولكن من الافضل تسدهم باش كتاكسيليري لو بروسيسوس دوبتيميزاسيون ديال لا ميموار ديالك. دابا ملي غادي ندخل انا لهنا تفتحت لا كونيكسيون وبقات مفتوحه، ملي غادي نعمل هذا غادي يشدها السيرفور، غادي يوصل له الخبر بانني ما بقيتش محتاج ديك لا كونيكسيون وغادي يسدها. واش واضحه هاد النقطه هذه؟ الاخوان معايا؟ طيب بيان. شحال ديال الناس كاينين؟ كاين 48 ديال الناس، يعني 22 ديال لي زابسون. بزاف. واخا نكملوا على هادشي هذا. وي وي بالنسبه لا كونيكسيون انا ملي وصل ديك الداتا ادابتر جبرت واحد الفونكسيون كتعطيها نيشان لاشين دو كونيكسيون ولا شين كوموند ومن بعد زولت ديك اس كيو كونيكسيون اس كيو كوموند يعني مزيان يعني ماشي مشكل. في الكوموند انت كتكلم عن الكوموند. قلت لكم هذه البارح كنعتقد هنايا الا فهمتك مزيان. هنايا ما نعملش لانستونسياسيون. لا ماشي هيداك حيدتها في مره حيدتي لا كوموند كاع. حيدت الكوموند وحيدت حتى لا كونيكسيون. وفي الاس كيو ال داتا ادابتر جبرت واحد الفونكسيون كتعطيها نيشان لاشين سترينغ كونيكسيون ولا شين سترينغ كوموند. فهمتي؟ ممكن هادو سون دي راكورسي. هاد لي راكورسي مزيانين حين كتكون في واحد ليطا اللي هو افونسي ياك. المشكل ديالهم الا جيت نعملهم لكم انا دابا ما غتعرفوش لو ميكانيزم كيفاش خدام به. ما كتعرفش باللي خدام بإن كونيكسيون والكونيكسيون خدام لا هو الداتا ادابتر خدام بإن كوموند والكوموند خدامه بالداتا ادابتر والكوموند خدامه بالكونيكسيون اي انسي دو سويت. دونك يمكن هادشي كامل تحيدو والداتا ادابتر عنده ان كونستركتور اللي كدوز له لا شين دو كونيكسيون وكدوز له الاس كيو ال وكدوز له هذا لا طابل اللي غادي يكري لك فيها الفيل كتكومبريسي كاع لو ميكانيزم ديالك. بوسيبل ممكن تقدر تعمل هادشي هذا. داكور مي انا كما قلت لك ما كتفهمش ديغيغ كيفاش خدام. كتولي بحال الا خدام بالاسيستون. فهمتيني؟ فهمتك. داكور. انا كنحاول نديطاي ما امكن. انتم شفتوا حتى هنايا هادو البارح كنا جمعناهم لتحت ولكن دابا كنعملوا لانستونسياسيون هنايا وكان افيكتيو له لا شين دو كونيكسيون هنا وكان افيكتيو له الكومون تكست غير باش تعرف بلي كاينه واحد لا بروبريتي سميتها كومون تكست. ها هي الخدمه ديالها. داكور. من بعد بغيتي تكومبريسي حتى تميتريزي هادو باش من بعد الا كنتي كتكومبريسي داكشي وقع لك شي مشكل كتعرف كيفاش تحلو. عارف انت ديغيغ شنو واقع. انا قلت لكم ملي غتقلبوا في انترنت غتلقاو 36,000 ميثود ديفيرونت كل واحد وكيفاش كيخدم كل واحد كي ديفيرون. ولكن الا فهمتي هذه غتفهم الاخرى غتجيك سهله. الا خدمتي النهار الاول بالكود ديال هذيك حين غتشوف شي واحد كاتب بحال هذا الكود هذا غتقول ما علاش عمل هذا الشيء هذا. ياك تفهمنا؟
هذا هو لو بلو ديتايي بوسيبل الا بغيتي هذا. وكتبقى انت من بعد لي زابيتود ديالك اللي عملتيها مزيانه المهم تكون خدامه وتكون اوبتيمال. لا ميموار كترد البال ليوتيليزاسيون دو لا ميموار وكترد البال ليوتيليزاسيون ديال لو بروسيسور. هادشي اللي مهم. والكود يكون كومبريهونسيبل. مزيان. اذا عملنا الابديت ديالنا وخدمت. نصاوبوا الانولي اللي هي الكانسل ايديت bs.cancel edit و activate. نمشيو لسوبريمي دابا. سوبريمي غادي نعملو له if message box show êtes-vous certain de supprimer ce client point virgule la virgule suppression virgule message box point bouton yes no. إذا كانت هذه كتساوي dialog results point yes عملنا bs.remove currents ويعملنا صافي. هادشي اللي غادي يعمل. ما غادي اكتيفي ما غادي ديزاكتيفي. صافي. مسيو خصو يعمل ابديت وقيله. خصو يعمل ابديت او نيفو ديال لو سيرفر. ما عندي ما يتسالك. خصو يعمل ابديت او نيفو ديال لو سيرفر. صافي سالينا هادشي هذا كامل. نخدمو دابا على لو شارجمون ديال لا فوتو. وفي سوبريسيون خصو يسوبريمي لنا الفيشي ديال لا فوتو. وفي اجوتي خصو لا الشارجمون ديال لا فوتو فين غادي يطلع لا فوتو. نخدمو بعدا على لا فوتو نمشيو نخدموها في سوبريمي وحتى في موديفي. حتى في موديفي تنسات لي. المهم نعملو دابا لو شارجمون ديال لا فوتو. الوغ الشارجمون ديال لا فوتو غادي نجيبو واحد الاوبن فايل ديالوغ اون بواط دو ديالوغ بالاوبن فايل ديالوغ ديالنا. ها هو غنزلوه. انا كنسميه دائما او اف دي. وهذا الاو اف دي هذا لا شنو فاين نيم خصو يكون خاوي. نسميوها او اف دي. وفي الفلتر ديالو غادي نعملو لي جي بي جي pipe étoile point jpg pipe png pipe étoile point png. هادو لي فلتر اللي غادي نخدمو بهم. ونقدروا نزيدو حتى الجيف جيف étoile point جيف. مزيان. دابا ملي غادي نكليكي على هاد لو بوطون هذا غادي يمشي وغادي يعمل لينا open file dialog 1 show dialog point كيساوي dialog results point ok. غنفتحو show dialog. الريزولتا ديالو الا كان كيساوي اوكي خصو يصاوب لينا لا فوتو. وغادي نعملو لا كرياسيون ديال الفوتو. كانوا ان ستاجير منكم كان تكلم لي على تو سترينغ. من الافضل تعمل لها تو سترينغ احسن ما تعمل ريبليس. وفعلا مزيانه. دونك نكري واحد لا بروسيدور ونعملو هنايا get randomize name. ديك ترجع لينا string. كنديكلاريو string name ونعملو return name. داكوغ. ونعملو هنايا name égal شنو
égale date time point now d m y hour minutes second. شوفوا هذه شنو غتعطي لينا. نشوفوا هذه شنو غتعطي لينا. نعملو message box point show gets randomize name. غادي نعملو لها n ماجيسكول. randomize واقيلا ما عندهاش الزيت ياك في لونجلي. gets randomized. شوفوا شنو تعطي لينا تما عاد نجيو نكمل. دونك دابا ملي غادي نكون هنا وغادي نكليكي على هذه باش نشارجي اون فوتو. غادي نعزلو اون فوتو يعطينا واحد نيم الياتوار باش نعطيوها لديك لا فوتو. علاش هاد لو نو الياتوار كنا شرحناها تو سامبلومون باش ما يكونوش عندي دي فوتو كي اون لو ميم نو. وافضل حاجه في الالياتوار هي انني نبدا بلا دات لان لا دات ما كتعاودش ونكملها بشي حاجه عشوائيه من بعد. وهنايا هو عطانا لو 26/02/2021 à 9h47-29 secondes. داكوغ دونك نخير هذه احسن من ديك ريبليس اللي كنت قلت لكم انا مره اخرى. دونك كنشكروا بزاف على هاد لا ريمارك. وغادي نزيدو واحد دي ولا واحد الار string r ايكال لا نعملو واحد راندوم. ليكستونسيون مازال ما تكلمناش عليها حنا غادي نرجعو لها. راندوم راندوم r ايكال نيو راندوم. وهنايا غادي نعملو مات بوان ابي هنا نزيدو على هادي بلس r بوان نيكست واحد العدد نشدو منا الأونتي ديالها convert point to int اللي بغيتو ديال هذا. دونك غادي نشد لي هادي غادي ضربها في هاد العدد غتعطينا واحد العدد بالفاصله. غادي نحولوها للأونتي وغنحولوها للشين دو كاركتير وغادي نزيدوها على هذا. نشوفوا هذه شنو غتعطي لينا. دونك هو عطاتنا ديك لا دات وزادت عليها واحد العدد عشوائي طويل صافي سي سوفيزون. دابا خصنا ليكستونسيون نقدو ندوزوها لهذا ويجبدنا ليكستونسيون ونقدو اننا نخدموها ديريكتومون هنا. حنا جبنا غير لا فالور العشوائيه ونزيدو عليها ليكستونسيون. دونك ليكستونسيون كنجيبوها بباث string باث ديال ofd.file name get extension ديال ofd.file name. صافي. والفيشي ديالنا دابا هو هادي زائد ليكستونسيون صافي. ونعملو له فايل بوان كابي وفد بوان فايل نيم فين في فوتو سلاش بلس نيم. صافي غادي يكوبي لنا داك الفيشي وينزلوا لنا في لا زون دو تكست ديال فوتو تكست بوكس بوان تكست كيساوي النيم الجديد. نورمالمون سا دوا فيغ لافير. نتاكدوا من هادشي هذا واش خدام. دونك موديفي
ناخدو لا فوتو فوالا. هاهي نزلنا لا فوتو هنايا، جابها هنايا 336. الا جيت ناكتواليزي هنايا خصنا نلقاو 636. هاهي تزادت مزيان. دونك هادي سالينا لو شارجمون ديال لا فوتو والصداع ديالها كامل. دابا نخدمو على لا سوبريسيون ديال لا فوتو اون كا دو سوبريسيون. دونك كون جو سوبريم ان كليون خصو يسوبريمي لنا لا فوتو ديالو، داكوغ. دونك نسوبريميوها هنا من بعد الابديت. من بعد ما غادي يعمل الابديت كيفاش غادي يسوبريمي لنا ديك لا فوتو؟ غادي يعمل واحد التراي، غادي يحاول يسوبريمي لا فوتو، سينو غادي يلقى اون ايرور، غادي يجيب لنا اون اكسبسيون. Donc, il va essayer de faire quoi? De supprimer file.delete. شنو؟ غادي يحاول يسوبريمي فوتو. هنا كنا لقينا واحد المشكل، أن خصنا نعقلو على السمية هنايا. دونك string فوتو كتساوي فوتو تكست بوكس اللي بغا يكون، وهي اللي غنسوبريميوها هنايا. غادي نحاولو نسوبريميوها. كانت غادي يسوبريميها مزيان، ما كانتش غادي يعطي لنا log.add x. دوزنا ليكسيبسيون من اللوك ديالنا ونحاولو مع هادي. دابا اللوك ديالنا وجدناها صافي. دونك لا جيستيون ديال لي فوتو نجيو دابا ديجا دخلتنا ليغور ديال هادي. غنسوبريميو هذا وغادي يحاول يسوبريمي هادي، ما غادي يقدرش. صافي الكليون سوبريما. شوفوا شي واحد عنده اون فوتو، نزيدو واحد جديد نعطيوه اون فوتو. نفاليديه. دابا هذا عنده لا فوتو ديالو، نسوبريميوه. غادي تسوبريما هو ولا فوتو. عندها 816 في الاخر، نتاكدوا بلي كاينه بعدا 816 كاينه. الجيستيون ديال لي كليون نجيو نسوبريميو هذا صافي فيرمي. اوب 816 ناكتواليزي ما بقاتش. ولا مشينا نشوفوا الجورنال غنلقاوها عامه بلي زيرور. شفتوا شحال ديال لي زيرور ولاو فيه. اوكي. واخر حاجه هي الاخرانيه ديالنا impossible de trouver une partie ديال لو chemin d'accès ديال هذا باش يسوبريمي داك الفيشي. اوكي مزيان. دونك هذه سيتي لا سوبريسيون صافي ساليناها. كتلاحظوا كيجينا هادشي دابا ساهل. غادي نمشيو دابا لا موديفيكاسيون. في لا موديفيكاسيون في الفاليداسيون ديال لا موديفيكاسيون غادي نعقلوا على لو شومان ديال لا فوتو. دونك غادي عندنا داك اللابيل 1. دونك lbl فوتو lbl old peak بوان تكست كيساوي الفوتو تكست بوكس. شنو عملنا؟ زدنا واحد اللابيل هنايا، نزلنا هنا وسميناه lbl old peak. هاد اللابيل هو يمكن من الافضل تخدم بان فاريابل. في الحقيقه حنا كنعملوها غير باش نشوفوا شنو واقع. ملي كنكليكي على موديفي كيعقل على الاسم القديم ديال لا فوتو، وملي غنكليكي على اجوتي يمسح الاسم القديم ديال لا فوتو، لان لا فاليداسيون خدامه عليهم بجوج. حنايا ما عندناش علاش نمسحوا لا فوتو الا كنا اون مود اجو. دونك فاليداسيون خدامه عليهم بجوج بهم. دونك ملي غادي يسالي الابديت ديالو شنو خصو يعمل؟ خصو يمسح لينا ديك لا فوتو اللي عندنا في الاولد بيك. وغنشدو لو تراي كاتش اللي عندنا هنايا ونعملوها في فاليدي هنا. دونك هنا غادي نمسحو اولد بيك.
lbl old peak.txt تقول له حاول تمسح لي lbl old peak، ما قدرتيش يعمل لي اللوغ صافي بكل بساطه. دونك ملي غادي نكون انا هنايا وانا بالعاني مافيشيهم هادو بجوج، غادي نكليكي على موديفي، ها هو عقل لي على الاسم القديم، غادي نعطيوه اون فوتو جديده فاليديت، غادي يحاول يمسح لي هذا القديم. داكوغ ملي غادي نكليكي دابا على اجوتي غادي ما عندوش علاش يعقل اصلا على الفوتو القديمه، ما عنده ما يمسح، ما عنده اصلا ما يمسح. وحتى حنا هاد لا سوبريسيون ما نعملوها حتى تكون عندنا اف هادي شي فيت. ونعملوها حتى في لا سوبريسيون هذه اللي عملناها هنايا اف ما عندوش علاش يزيد لي واحد اللوغ ماشي فيت. عاد عمل هاد المحاوله هذه صافي. ندخل كادي شنو كنعمل كادي صافي. كنظن المسائل ناضيه، هادو نخبيوهم في اي بلاصه. لا زون دو تكست دخلت من التحت هذا واللابيل بقى من الفوق لان جديد، دونك كنعملوها اون اغيغ بلان. ما عندي ما نعمل بهادوك عندهم خدمه اون باك جراوند اون اغيغ بلان. وساليت احنا سالينا الفورمولير ديالنا بكلشي ديالو اون يوتيليزون غيان كو لو كود، ما استعملناش لاسيستون نهائيا. دونك المطلوب منكم نتوما دابا تعملوا لي بحال هكذا وتقلبوا على كيفاش تعملوا هذه اون يوتيليزون لو كود. غتحتاجوا سكون ابل اون داتا ريلاسيون ا لانتيريور دو لا داتا سيت. غتحتاجوا لا داتا ريلاسيون ا لانتيريور دو لا داتا سيت. فتشوا كيفاش غتعملوها وغادي يكون هو لو سوجي ديال لو كورج ان شاء الله. ولكن بطبيعه الحال هذه لا ريشيرش ديالها لقيتيها ولا ما لقيتيهاش انت ماشي ملزم، وماشي ملزم اصلا تريشيرشيها. داكوغ انا اللي انت ملزم به ان هذه هما اللي كيجيوكم في الامتحان ديال فان داني، انك تعمل اجوتي وموديفي وسوبريمي. لا فوتو ما غتجيكش، لا فوتو ما كتجيش في الامتحان، ولكن كتكون دائما في لي بروجي. ما كاينش دابا ان بروجي اللي ما غتحتاجش فيه لي فوتو، دونك اوبليجي انك تتعلم. والا ما احتاجتيش لي فوتو غتحتاج لا جيستيون ديال لي فيشيي كي سون اسوسيي. مثلا عندي لا جيستيون دي زيتيديون، غادي نحتاج لي فيشيي ديالو، لي فيشي ديال داك ليتيديون، فوتوكوبي ديال لا كارت ناسيونال ديالو، لاكت دو نيسونس، فوتوكوبي ديال البكالوريا اي انسي دو سويت. دونك لا جيستيون ديال لي فيشي وديال هذا كنحتاجوهم دائما. دونك فو دوفي لي فير واخا ما عندكمش في الامتحان. حنا ما اون في با لي زيتود ريان كو بور ليكزامان. داكوغ وصافي. لا ريشيرش تخدموا هذه مزيان، لو ديبلاسمون تميتريزيو هادشي. انا جو سي بلي لا بلوبار فيكم الحمد لله دابا هادشي جاهم ساهل وكيقولوا الاستاذ علاش كيضيع معنا الوقت. انا ما كنضيعش مع الوقت مع الناس اللي متوسطين ولا مع الناس اللي افونسي. انا الناس اللي لاحظت باللي باقي تقال كنعطيهم اون اوكازيون انهم يمشيو معايا بشويه، ولكن في الحصه الجايه غادي نافونسيو وغادي نخدموا على هاد لي دو زيكرون هادو غيان كو بالكود، وغنخدموا بلي ريلاسيون. غنخدموا بالريلاسيون. الكود غادي يكون بريسك لو ميم، عاود غادي نزيدو غير شي حاجات بساطين. وحنا دابا خدامين بلو مود ديكونيكتي اي اون في دو لافونس الحمد لله. ماشي مزيان. الا كنتو هادشي كتفهموه وكتقدوا تعاودوه راكم اكسيلون، ما عندي ما يتسالكم. دونك غتبقاو كونيكتي على الاخوان، الله يخليكم حتى ل 12:30 عاد غاديكونيكتاو وبقاو خدامين على لو بروجي ديالكم. صافي الشباب، عندكم شي سؤال؟ شكرا أستاذ. يلا ما عندي ما يتسالكم الاخوان. احتجتوا شي حاجه صيفطوا لي ان ميساج، خليوا لي ان ميساج، انا في العشيه نجاوبكم ان شاء الله. اوكي يلا السلام عليكم. السلام عليكم.